هلا سوريا تحررت، صح؟ صح. أنا ليش ما عم بنزل على البلد؟ شو اللي مقعدني بالسويد لهلا؟ يعني مو أنا اللي بضل عم عنصرية وطقس سيء واكتئاب وغربة ومدري شو. طب هاي تحررت البلد، أنا ليش ما عم روح؟ ليش ما عم بنزل؟ شو السبب؟ ما عم بفهم أنا شو السبب، ما بعرف أنا شو السبب. لا بعرف شو السبب، شلون ما بعرف شو السبب؟ ما في كهرباء هنيك، ما في مي، ما في أكل، ما في شرب، ما في عيشة، ما في بيوت، ما غلاء فاحش، ما في شغل. أنا شلون بدي أرجع؟ ما في شيء هنيك، يعني بدي استنى، إجباري بدي استنى. ما بمشي الحال. يعني أنا هلأ عم فضل إني أكون مكتئب وتعبان نفسيا على إني أعيش بعيشة رفاهية مرفهة يعني. طيب فيني أنا أروح أعيش بفقر بس نفسيتي تكون مرتاحة كمان، يعني هي فكرة. وهنيك في شمس وفي حركة وفي عالم رايحة جاي. ليش أنا عم بختار الحياة المادية الجيدة على إني أروح أعيش بين أهلي ورفقاتي وصحابي بين الشمسات تبعاتنا؟ شو السبب؟ معقول عاملين لي شي هدول تبعات أوروبا مخليني هون متمسك؟ أنا هيك هون متمسك كتير بهالبلد وعم بشتغل لهم وأشقى وأتعب. معقول حطوا لنا شي هدول؟ والله ما بعرف، ما بعرف شو حطوا لنا هدول. أنا أخذت الدواء تبعي؟ والله ما بعرف إذا أخذته. بعدين رئيس الجمهورية والوزراء وهدول مو بيضلوا يوقعوا توقيعات هيك، بيوقعوا مع قطر وبيوقعوا مع هي الدول مشان كهرباء. قديش لكم يعني؟ ليش لهلا ما في كهرباء؟ ما عم بفهم أنا، ما عم بفهم والله. بعدين الواحد إذا بيحكي بيقولوا لك فلول ملول. بنخاف نحن؟ لا ما بنخاف، هلا خلص ما في خوف أبدا، هلا نحن في حرية، هلا بنحكي شو ما بدنا بنحكي، ما بنخاف نحن. وين الكهرباء سيادة الرئيس؟ وين هذا؟ ليش ما في كهرباء؟ بحاكي أهلي بيقولوا لي شو، بحاكيهم بالشتاء بيقولوا لي برد، بحاكيهم بالصيف بيقولوا لي شو، ما في كهرباء، ما في أمبيرات، ما في شيء. وعم بتقلي ارجع بحياة اختك، حاجة بقى، حاجة، اتركنا اتركنا، خليني مكتئب انا هون جنب زرعاتي احسن لي. لازم اقوم اخذ دواء انا.